تدور القصة حول جون 34 عاما، عامل تنظيف نوافذ في لندن. عمله بسيط ويؤديه بهدوء وتفان، ويشعر بالسلام أثناء ذلك. في ذلك اليوم يعود جون إلى المنزل ليجد ابنه مايكل يراقبه من النافذة كما يفعل كل يوم. يبتسم مايكل عندما يرى والده. لم يذكر شيء عن والدته التي لم تعد جزءا من حياتهم. يربي جون مايكل بمفرده ويتحمل المسؤولية عنه. يستقبل مايكل بابتسامة دافئة وحب. مرحبا مايكل. يمشط جون شعر مايكل بعناية ويحتضنه بمحبة. في تلك الليلة يقرآن قصة قبل النوم ويؤديان صلاتهما كالمعتاد. للعالم الخارجي تبدو حياتهما بسيطة ومليئة باللحظات الجميلة، لكن بعد أن ينام مايكل يتناول جون الدواء بهدوء في الحمام، كاشفا عن مشاكله الصحية الخطيرة رغم ابتسامته الدائمة أمام ابنه. عندما رأيت هذا المشهد انقبض قلبي. أحيانا تكون الابتسامة مجرد قناع يخفي ألما هائلا. كثيرين يفهمون ذلك دون كلمات. صباح اليوم التالي يستعد جون ليومه ويتناول مايكل الإفطار. بعد الإفطار يصطحب جون مايكل للمدرسة مشيا، وقبل أن يفترقا يسأل مايكل: أين أمي؟ أنا في طريقي. لحظة خفية. الأطفال دائما يدركون الأمور عندما يخفي الكبار شيئا. جعلني ذلك أتذكر طفولتي وكم كان من الصعب أحيانا الحصول على إجابات واضحة. يرد جون بلطف قائلا: كان عليها أن ترحل كما يفعل دائما. اللحظة هادئة وحزينة. يعانقان بعضهما ويتبادلان القبل ويودعان بعضهما البعض. لاحقا نكتشف أن جون تم تشخيصه قبل 3 أشهر بمرض عضال، ومع بقاء وقت قليل له يكافح ليخبر مايكل بالحقيقة. أولويته التأكد من أن مايكل محبوب وآمن بعد رحيله، ولكي يجد السلام يبحث جون عن عائلة تتبنى مايكل. أول زوجين يقابلهما شابان ثريان ويبدوان لطيفين. كنت آمل نوعا أن يستمتع الصبي بطفولة مماثلة لطفولتنا. يبدوان متفائلين، ويحلم جون بأن يحظى مايكل بحياة أفضل. لكن عندما يتحدث الرجل عن منح ابنه أفضل تعليم يشعر جون بعدم الارتياح. هو حر في الجري واللعب دون أن يدلل بشكل مفرط. يشعر جون أن مايكل مجرد جزء من خطة حياتهم المثالية. يلاحظ جون أنهم يهتمون بالمظاهر أكثر من حبهم الحقيقي لمايكل. سيليا تعمل معلمة في روضة أطفال وتقترح نقل مايكل إلى مدرسة أخرى. سيليا معلمة روضة أطفال، يمكنك تسجيله بمدرستها. يشرح جون أن لمايكل أصدقاء بمدرسته، ثم تسأل سيليا عما سيقولونه لمايكل عن والده. لم يكن جون مستعدا لهذا السؤال، لكنه أجاب. كان والده عامل تنظيف نوافذ. عند العودة للمنزل توقف جون ومايكل عند جسر. يخبر جون مايكل أن السيارات في الأسفل متجهة لأماكن مختلفة، لكن جميعها لها محطة نهائية. يسأل جون مايكل إذا كان يرغب في العيش مع آخرين، فيرد مايكل فورا بأنه يريد البقاء في المنزل، مما يؤثر في جون بشدة. وعندما يعودان يرسم مايكل زهورا على ذراع جون مقلدا الزهور في وشمه. لقد أثر هذا المشهد علي أكثر من غيره. مثل هذه اللحظات الصغيرة تصبح الأغلى، خاصة عندما تدرك أنها قد تختفي قريبا. يشعر جون بالحسرة لأنه يعلم أنه قد لا يتمكن أبدا من منح مايكل طفولة كاملة وسعيدة. حلم تربيته حتى يكبر أصبح الآن يبدو مستحيلا. في اليوم التالي يزور جون وكالة التبني. يقترحون عليه أن يصنع صندوق ذكريات لمايكل، لكن جون يرفض. يريد مايكل أن يشعر بأنه ينتمي حقا إلى عائلة، ولا يريد أن يعرف عن التبني. قد لا يحتاج إليه الآن، لكنه سيحتاجه لاحقا. يخشى جون أن يشعر مايكل بأنه ترك وحيدا، أولا من والدته ثم منه أيضا. أي شخص لديه أطفال سيفهم هذا الشعور بعمق. يعتقد أن كشف هذا الأمر قد يحطم روح مايكل. يحاول الموظفون مواساته، لكن جون يشعر بسوء أكبر مما شعر به عند مرضه. في المنزل يقرأ جون ومايكل قصة ثم يذهبان للحديقة. يبتسم جون ويتظاهر أن كل شيء بخير رغم توتره. يتناولان الآيس كريم ويذهبان لملعب كرة القدم، حيث يشعر جون بالتمزق وهو يراقب آباء مع أبنائهم. قلبي يؤلمني في هذه اللحظة.
كم مرة نظرنا إلى الآخرين وفكرنا لماذا يحدث هذا لي أنا تحديدا؟ على مدى الأيام القليلة التالية يواصل جون عمله في تنظيف النوافذ، لكن ذهنه يسرح في مستقبل مايكل. يلاحظ اللحظات الصغيرة المليئة بالفرح التي يعيشها الأطفال ويتساءل هل سيحظى مايكل بفرصة الاستمتاع بها أيضا؟ غالبا ما يبقى مايكل بجانبه. في أحد الأيام يأخذ جون مايكل لزيارة عائلة متبنية، زوجان مسنان يبدوان لطيفين، ويستمتع مايكل باللعب مع الأرنب، لكن الرجل يبدأ في الشكوى بغضب من كلب الجيران، مما يجعل جون يشعر بعدم الارتياح. يذكر جون أن مايكل يحب الجراء، فيسود جو من الحرج. تشارك المرأة بأنها لا تستطيع إنجاب مزيد من الأطفال، ما يجعل جون يشك إذا كانوا العائلة المناسبة. التخلي عن فكرة الحمل فقط. في طريق العودة للمنزل يسأل مايكل إن كان يريد أرنبا. يشعر مايكل بعدم ارتياح والده، فيجيب بأنه يفضل الحصول على جرو. لاحقا يزور جون الآنسة ماكدونو، امرأة يعمل لديها. بعد تنظيف نوافذها تقدم له شطيرة ويتبادلان الحديث. وجهة نظر الآنسة ماكدونو حول الحياة بعد الموت تمنح جون شعورا بالراحة الروحية، وتساعده على إيجاد بعض السلام بينما يواجه مستقبله المجهول. كانت تشك في وجود حياة بعد الموت سابقا، لكنها الآن تؤمن بها وتتحدث مع والدتها الراحلة كل يوم. هي تجلس على سريري في الليل ونتحدث. نصيحتها لجون أن يحافظ على العلاقة مع مايكل حية حتى لو لم يكن موجودا يوما ما. لاحقا يجد مايكل خنفساء ميتة تحت شجرة ويسأل لماذا لا تتحرك؟ يتوقف جون قليلا ويقول كل الكائنات الحية تكبر وتموت، أجسادهم تبقى لكن أرواحهم تمضي، إنها ميتة. لم تعد تستطيع المشي. يجد جون صعوبة في شرح الموت لابنه. يقول إن الحياة يجب أن تعاش بفرح، وكل شيء لابد أن ينتهي يوما ما. الأجساد تبقى لكن الحياة تستمر في مكان آخر. مايكل لا يفهم ويجري ليحصل على الآيس كريم. في تلك الليلة يقلق جون من أنه إذا قال الكثير قد يتوقع مايكل أن يبقى معه بعد الموت، قد يؤدي ذلك إلى ارتباك. في اليوم التالي بينما يصعد جون السلالم إلى عمله يشعر بألم حاد يجتاحه. يتوقف محاولا التنفس وسط الانزعاج. يراه مديره لكنه يخطئ في تفسير الأمر ويظنه كسلا. بدلا من أن يساعده المدير يسخر من جون ويرفض دفع أجره ويعامله بقلة احترام. يشعر جون بالغضب والألم فيقود سيارته مبتعدا. في المستشفى يحدث شيء يجعله ينهار، ولأنه لم يعد لديه ما يخسره يشتري صندوق بيض فاسد ويتجه لمبنى مديره. بتصرف هادئ جريء يرمي البيض على النوافذ وبيضة على سيارة فرار الجديدة لمديره. في المنزل تتدهور صحة جون أكثر حتى لف عنبة لمايكل يتركه منهكا. تشكل هذه اللحظة نقطة تحول محورية في القصة، حيث يصبح الأثر الجسدي لمرض جون واضحا. لقد بدأت محبته لمايكل تتوارى أمام قسوة واقعه الصحي. يجلس على الأريكة منهكا. يلاحظ مايكل ألم والده فيحضر له كوب ماء ويضع يده برفق على يد جون. هذا التصرف البسيط من الحب يلمس قلب جون ويملأه بالدفء. بعد بضعة أيام يزوران عائلة حاضنة أخرى لديها 6 أطفال. تعد المرأة بأن مايكل سيكون آخر طفل يتبنونه، ومع ذلك عندما يشتكي صبي أكبر من فقدان حذائه يشعر جون أن هناك خطبا. المنزل صاخب ومايكل غير مرتاح. بعد تفكير يقرر جون أن هذه العائلة ليست المناسبة. مع الوقت يبدأ جون بالقلق ويطلب من الوكالة مساعدته في العثور على والدة مايكل البيولوجية. يأمل أن تكون مستعدة الآن لتربية مايكل رغم أنه لا يلومها على تركه. تقول الوكالة إن العثور عليها شبه مستحيل. الأمر متأخر جدا بالفعل يا جون، حتى لو استطعنا تتبعها. لقد غادرت مباشرة بعد الولادة دون عنوان حقيقي. العثور عليها يشبه البحث عن حبة رمل على الشاطئ. حتى لو وجدوها لا ضمان بأنها ستأخذ مايكل. في هذه الأثناء لا يزال جون مضطرا للاختيار بين العائلات التي التقوا بها. يطلب وقتا ليتيقن، لكن الوكالة تذكره بأنه يجب أن يقرر قريبا. وعند عودته للمنزل تتدهور صحة جون أكثر.
في اليوم التالي يذهب إلى الكراج ليأخذ سيارته بعد الصيانة. عندما يسلمه الميكانيكي الفاتورة يصدم جون، إنها مبلغ كبير، وبما أنه بالكاد يكسب قوت يومه كان هذا صعبا عليه، لكن الميكانيكي يشرح له بلطف أن المبلغ ثمن القرص وأن العمل مجاني. تأثر جون بهذه اللفتة فشكره ودفع المبلغ. في صحتك يا جورج. كلاش. بعد ذلك بوقت قصير يبدأ جون ومايكل بالاستعداد لعيد ميلاد جون 34. يذهبان للتسوق لشراء مكونات الكعكة على أمل الاحتفال بمائدة مليئة. تظهر هذه اللحظة رغبة جون في خلق ذكرى سعيدة أخيرة مع مايكل رغم علمه بأن الوقت ينفد. في السوبر ماركت يرى جون امرأة حامل ويحاول بدء محادثة معها. يريد مايكل أن يجد العائلة المناسبة ويأمل أن تساعده الانطباعات الأولى. يعني هل يمكنني أن أضع هذا؟ ومع ذلك كانت المرأة مهذبة فقط. من حديثها وتصرفاتها يتضح أن حياتها مليئة وسعيدة. تنتظر طفلها. يودعان بعضهما ويغادر جون حزينا. لاحقا يشتري جون ومايكل فاكهة ثم يعودان للمنزل ليخبزا كعكة عيد الميلاد. يختاران 34 شمعة حمراء للكعكة، وتتحول هذه اللحظة إلى يوم نادر مليء بالفرح لأنهما يعلمان أن جون لن يعيش ليرى عيد ميلاد آخر. أي شمعة بعد ذلك؟ أحمر. أحمر؟ أحمر؟ لكن بعد ذلك يجلب مايكل شمعة إضافية ليضعها على الكعكة. يتوقف جون للحظة، لا يستطيع أن يعرف ما إذا كان هذا مجرد خطأ لطيف أم أن مايكل يفهم شيئا أعمق مثل فكرة الموت. وفي كلتا الحالتين يمنح ذلك جون بعض الأمل فيعانق ابنه بمحبة. وعلى الرغم من أن الوقت ينفد يواصل جون البحث عن منزل آمن ومحب ينتمي إليه مايكل حقا. في اليوم التالي يزوران منزل التبني الرابع. هذه المرة كانت امرأة عزباء ترغب في تربية طفل. يبدو اليأس المتزايد على جون واضحا هنا. إنه يبحث عن عائلة تهتم حقا بمايكل بغض النظر عن الوضع المالي. في الماضي أنجبت هذه المرأة طفلا في سن صغيرة لكنها أعطت الطفل للتبني. لاحقا عندما أرادت إصلاح ذلك الجزء من ماضيها أخبرها الأطباء أنها لم تعد قادرة على الإنجاب ثم تركها زوجها، والآن تأمل أن يساعدها تبني طفل على الشفاء. على الرغم من أنها لا تملك المال بقدر العائلات الأخرى التي زاروها يرى جون شيئا مميزا فيها. أعتقد أنني أستطيع فعل ذلك وكنت أريد حقا أن أفعل ذلك. صوتها وعيناها وطريقتها في الحديث مع مايكل كلها تبدو صادقة ومليئة بالرعاية. عندما يراهم معا يشعر جون بالسلام لأول مرة. ربما تستطيع هذه المرأة حقا أن تمنح مايكل منزلا مليئا بالحب، لكن هذه اللحظة لم تدم. فجأة ينظر مايكل إلى المرأة ويسألها متى ستموتين؟ يسلط سؤال مايكل الصريح الضوء على ارتباكه وبراءته إذ يسأل دون أن يدري نفس السؤال الذي يخشاه جون. متى ستموتان أنتما الاثنان؟ تفاجأت المرأة لكنها بقيت هادئة. أجابت بأن لا أحد يعرف متى سيموت وأنها تأمل ألا يكون ذلك إلا بعد وقت طويل جدا. شعر جون بالصدمة. هو لا يعرف إلى أي مدى يفهم مايكل معنى الموت، وبينما يشعر بالإرهاق يمسك بيد ابنه ويغادر. السؤال يظل عالقا في ذهنه. الطريق للمنزل يعلم لا يستطيع الاستسلام. يجب أن يجد المنزل المثالي لطفله قبل فوات الأوان. لاحقا يزور جون منزل السيدة ماكدونا. يحتسيان الشاي تشجعه على البقاء إيجابيا ورؤية الجانب المشرق، لكن جون يشعر باليأس. لا يستطيع أن يفهم كيف يمكن أن يأتي أي خير من الموت وترك ابنه خلفه. في اليوم التالي يحاول جون العودة إلى العمل لكنه يتوقف في منتصف المهمة بسبب التعب الشديد. يبدو وجهه أكثر إرهاقا مع كل يوم يمر، وأثناء نزوله ببطء من السلم يدرك أنه لم يعد قادرا على تنظيف النوافذ. في ذلك المساء وبعد عودته إلى المنزل ينهار على الأريكة منهكا تماما. يشعر أن جسده ثقيل ككيس من الحجارة. يضع مايكل البالغ من العمر 4 سنوات بطانية برفق فوقه. لاحقا يستيقظ جون على صوت حركة خفيف ويضم ابنه إليه. قلبه مليء بالحب والخوف والحزن.
قريبا يزوران العائلة الخامسة التي تتبنى مايكل، وبمجرد دخولهما المنزل يلاحظ مايكل مجموعة من دمى الأرانب المحشوة مرتبة بعناية على طاولة. تتألق عيناه وينظر إلى والده بتعبير مليء بالأمل وكأنه يتوسل بصمت. يلاحظ الرجل الذي يعيش هناك رد فعل مايكل على الفور. يلتقط أحد الأرانب ويعطيه لمايكل بلطف. يري جون بسعادة بيت ألعاب صغير بناه، موضحا أنه صنعه لاستقبال طفل في منزلهم، ويسأل إذا كان مايكل سيعجبه. لم يتوقع جون أن يكون الرجل بهذا القدر من الاهتمام والمرح. يبتسم ويقول ربما يمكنه إحضار مايكل لزيارة المكان. عادة يحب مايكل الشاحنات والسيارات، لكن جون متأكد أنه سيستمتع أيضا بمجموعات القطارات التي يملكها الرجل. لكن ولدهشة جون يرد الرجل قائلا ربما عندما يكبر مايكل قليلا، لأن الأشياء في الغرفة هشة جدا وقد لا تصمد في بيئة طفل. بدت كلماته غريبة وشعر جون بانقباض في قلبه. عند وقت المغادرة نظرت زوجة الرجل إليه نظرة تعني أنه حان وقت طلب استرجاع الأرنب. جعل هذا الطلب الجو ثقيلا ومليئا بالحرج. مايكل، جيمي يعيش هنا. لاحظ جون شعور الجميع بعدم الارتياح. طلب من مايكل بهدوء إعادة الأرنب. رغم أن العائلة تملك منزلا جميلا ويبدو أن لديهم كل شيء، بدأ جون يتساءل إذا لم يسمحوا لطفل بالاحتفاظ بأرنب لعبة بسيط فكيف يثق بأنهم سيمنحون ابنه حياة مليئة بالدفء والكرم. أثناء عودتهم سيرا التفت مايكل فجأة إلى والده وسأله ما هو التبني؟ يتوقف جون مصدوما، لا يعرف كيف يرد في البداية. كان يأمل أن مايكل لن يضطر لفهم هذا الأمر بعد، ولكن عندما ينظر إلى ابنه الصغير الفضولي والبريء يدرك أنه لا يستطيع الاستمرار في الانتظار. قد لا يكون لديه الكثير من الوقت المتبقي. يركع على ركبتيه ويشرح بلطف. عندما لا يستطيع الآباء رعاية أطفالهم بعد الآن يجدون لهم عائلة جديدة. العائلة الجديدة ستعتني بهم وتمنحهم حياة أفضل. مايكل عمره 4 سنوات فقط، لذلك لا يفهم تماما ما يعنيه ذلك، لكنه يعبس ويقول لا أريد أن أتبنى، ما أريد عائلة جديدة. ثم دون أن يقول كلمة أخرى يمشي إلى الأمام ويخطو بقوة على كل بلاطة متشققة على الرصيف. لا تسقط يا مايكل. هذا الموقف أحزن جون بشدة. لاحقا عندما يلتقي بالشابة من وكالة التبني يتحدث معها بصدق وبحزن في صوته. يقول إنه غير متأكد مما إذا كان هو الشخص المناسب ليقرر مستقبل مايكل، ويتساءل عما إذا كان يعرف ابنه جيدا بما يكفي لاتخاذ قرار كبير كهذا. تتأثر المرأة بكلماته، تدمع عيناها وهي تعده بأنها ستساعده بكل ما تستطيع. في تلك الليلة في المنزل يحمم جون مايكل، ولكن بعد أن يغسله لا يغادر على الفور. يقف هناك فقط يراقبه بهدوء. وبعد أن يمشط شعر مايكل يخرج جون إلى الخارج. يبدأ في تقليد طريقة مشي مايكل، فيخطو فقط على الخطوط البيضاء على الرصيف ويتحرك ببطء وحذر وكأنه يحاول أن يفهم عالم ابنه. ولكن بعد بضع خطوات يبدأ جون بفقدان توازنه. مرضه يزداد سوءا، لم يعد قادرا على المشي في خط مستقيم، وبإحباط وغضب من نفسه يضرب سيارته مرارا. عندما يلمح انعكاس صورته في نافذة قريبة يدرك الأمر فجأة. سيتعين على مايكل قريبا أن يبدأ بالتأقلم مع حياة جديدة وعائلة جديدة. وفي تلك الليلة نفسها يؤلمهما حدث صغير. يحاول مايكل أن يأكل آخر ما تبقى من زبادي والده مستخدما ملعقة، لكن جون يوقفه. ينفعل ويخبره ألا يأكل أو يلمسه. حسنا، لا تستخدم ملعقتي. مايكل لا يفهم السبب، لكن جون كان يحاول فقط حماية ابنه. مرضه يزداد خطورة وهو خائف من أن حتى مشاركة الملعقة قد تنقل شيئا ضارا. ثم يحاول جون أن يصب لمايكل كوبا من عصير البرتقال، لكن يديه ترتجفان. يصبح واضحا أنه يعاني حتى في أبسط الأمور. يشاهد مايكل بصمت دون أن يدرك ثقل اللحظة، لكننا نحن المشاهدون نشعر بذلك بعمق. لاحقا يرمي جون بيجامة مايكل القديمة ويعطيه واحدة جديدة. يريد أن يظهر لابنه أن رغم صعوبة التغييرات أحيانا ضرورية. في يوم سيتعين على مايكل مواجهة تغييرات بدونه، لكن مايكل لا يحب ذلك. يشعر بالانزعاج. وفي تلك الليلة يجد صعوبة في النوم، وبعد فترة يرمي الألعاب والبيجامة الجديدة في سلة المهملات رافضا تقبلها.
رفض مايكل للأشياء الجديدة هو انعكاس لمقاومته للتغيير القادم، ويظهر ارتباكه واضطرابه العاطفي. ومن الغريب أن هذا التصرف المتمرد يجعل جون يبتسم، فمشاعر مايكل القوية ورفضه هما دليلان على أن هناك شعلة لا تزال مشتعلة بداخله، وهذا بالنسبة لجون أفضل من القبول الصامت. هذا يمنحه شعورا بالراحة والثقة بأن ابنه سيكون بخير مع العائلة المناسبة، خاصة إذا احترموا مشاعر مايكل وحدوده الشخصية. وخلال الأيام القليلة التالية يبدأ جون في ترتيب أموره الشخصية، يزور المقبرة التي سيدفن فيها، يغسل سيارته ويرتب ملفات عمله ويسلمها إلى زملائه. لكن يبقى الأمر الأهم، وهو التأكد من أن مستقبل مايكل آمن. وفي أحد الأيام يأخذ جون مايكل إلى مدينة الملاهي، يركبان سيارات التصادم ويأكلان غزل البنات ويضحكان معا، يشعران وكأنها أفضل يوم على الإطلاق. مايكل لا يدرك ذلك، لكن هذه هي المرة الأخيرة التي سيأخذه فيها والده إلى مكان كهذا. في تلك الليلة يجلسان ويتحدثان. يشعر جون بهدوء لم يشعر به من قبل. يخبر مايكل بشيء مهم جدا، سيغادر جسده قريبا ويذهب إلى مكان آخر، لكنه يعده بأنه لن يرحل حقا، سيبقى مع مايكل في الهواء من حوله. مايكل لن يراه، لكنه يستطيع دائما التحدث إليه. قريبا جدا سيغادر والدي جسده. يعد جون بأنه سيكون دائما قريبا في الرياح التي تهب، وفي أشعة الشمس التي تدفئ وجه مايكل، وفي المطر الذي يهطل، وحتى في العنب الذي يأكله، ليس بداخله بل في طعمه. لن تراني، لكن يمكنك التحدث إلي. في تلك الليلة، واتباعا لنصيحة وكالة التبني، يبدأ جون في كتابة رسائل. يكتب 15 رسالة بخط اليد، واحدة لكل عيد ميلاد قادم لمايكل. شعرت بغصة في حلقي عندما فكرت في مدى عمق حبك لشخص ما حتى تحاول أن تبقى جزءا من حياته حتى بعد رحيلك. نعم، أعتقد أن أي واحد منا كان سيفعل الشيء نفسه. داخل كل ظرف هناك رسالة شخصية، وصورة من وقتهم معا، وشمعة حمراء ترمز إلى الأمل. وتحمل رسالة خاصة صورة وحيدة تجمع مايكل ووالدته. كما يترك جون خلفه أدوات عمله كهدايا، تذكيرات بسيطة بمن كان. هذه الرسائل هي حبه الأخير، هدية دائمة من أب يحتضر إلى ابنه الصغير. في صباح اليوم التالي يبدو أن مايكل يشعر بشيء مختلف. يستيقظ أبكر من المعتاد ويبدو أكثر يقظة ووعيا. يأخذه جون في آخر رحلة لهما بالحافلة، يسافران ببطء عبر المدينة حتى يصلا إلى منزل امرأة طيبة. مرحبا جون، تستقبلهما بحرارة في عينيها. هي لا ترحب بهما فقط، يبدو أنها مستعدة حقا. لقد كانت تنتظر. مايكل لا يقول شيئا، ينظر فقط إلى والده. يمنحه جون ابتسامة رقيقة مليئة بالمشاعر، ابتسامة مليئة بالحب والوداع. دون الحاجة إلى كلمات يمر شيء بينهما. يفهم مايكل بطريقته الهادئة الخاصة، يشعر بمعنى الوداع. وهكذا تنتهي القصة الهادئة والقوية عن حب الأب، حب يصل إلى أعماق القلب حتى دون الكثير من الكلمات. عندما نواجه الموت والفراق، ليس دائما الكبار هم الأقوى. أحيانا يواجه الأطفال الفقدان بقوة صامتة خاصة بهم، وفي ذلك الوداع الأخير يبدأون في النضوج.